السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الخير، تحية طيبة. اليوم حبيت نتكلم على الفوضى اللي رانا عايشين فيها. كي نقول رانا نتكلم كجزائريين. لو كليما دانسيرتيتود اللي راهو كاين في الساحة السياسية الجزائرية. هنا نظن أن منذ الاستقلال تاع الجزائر إلى يومنا هذا، استقلال اونتر بارونتيز توجور، عمرها الجزائر ما مرت بمرحلة كما المرحلة اللي رانا عايشين فيها. أنا ما نظنش كاين إنسان عاقل اليوم اللي يقدر يعطينا افيك سيرتيتود كيفاش يقولوا ليسيو دو سيت ماسكاراد اللي رانا عايشين فيها. بيرسون نو بو بريفوار افيك بريسيزيون المسار اللي راح تمشي فيه البلاد لكي تذهب إلى كيفاش يقولوا بر الأمان. contrairement aux fois passées. الجزائر اليوم فيها une fragmentation. La fragmentation existe. Même si يا سيدي رانا نقولوا بالك هاد لا fragmentation حبوا هي كما يقولوا عبارة عن une mise en scène. Même si c'est le cas. Mais fragmentation existe. اليوم القوة وكيفاش يقولوا اتخاذ القرارات ما صبحش يجي من جهة واحدة، لأن الجهة واحدة اللي كانت أوني اللي هي العسكر اليوم صار فيها انقسام. كنت نونطون بار اكزومبل، اسمعوا مليح يا جماعة، كي نسمع أنا حمروش يلابيل لارمي à réagir pour sauver l'Algérie. لا، هذا الكلام هذا كلام خطير. il est insensé en même temps. حمروش quand il est en train d'appeler l'armée, il appelle qui? Est-ce qu'il fait l'appel à Gaïd Saleh qui représente الجيش الجزائري ولا il fait appel à توفيق مدين، محمد مدين alias توفيق؟ Est-ce qu'il fait l'appel à l'état-major ou il fait appel aux services secrets qui ont toujours été les vrais décideurs de l'avenir de l'Algérie? Alors qu'aujourd'hui, on est certain qu'il y a une fissure au sein même de l'armée. Donc, الكلام اللي راهو يقول فيه مولود حمروش كلام غير قابل للاستهلاك، ولا كلام استهلاكي كما يقولوا، غير قابل ما ينطبقش على الحقيقة. C'est du n'importe quoi. Il est en train de dire n'importe quoi. اليوم la situation elle est telle que l'avenir même ou le devenir même de l'Algérie est mis en question. والله العظيم احنا كما نقولوا on ne peut pas mettre de côté ou négliger l'hypothèse que l'Algérie va disparaître. Parce que d'autres nations, ou d'autres pays, ils ont déjà disparu. Comme l'exemple le plus récent, le Soudan qui a été divisé en deux. Donc, اليوم الجزائر راهي في خطر. الجزائر راهي في خطر حقيقة، والخطر ما لا يكمن في العهدة الرابعة. C'est-à-dire on ne peut pas, c'est-à-dire résumer le problème de l'Algérie في العهدة الرابعة ولا في بوتفليقة. Et ceux qui résument le problème de l'Algérie في العهدة الرابعة ولا في بوتفليقة, ce sont des personnes ou ce sont des gens de très mauvaise foi. Parce qu'ils ne visent pas la vraie nature du problème qui a engendré Bouteflika et qui a engendré les 3 premiers mandats. Et en même temps, il fait une diversion. يبربروا في الشعب، قال البروبليم تاع الشعب الجزائري صدير هو بوتفليقة ولا كلون تاعو. سيرت بوتفليقة كيفاش يقولوا سي اون كالاميتي بور l'Algérie. سي اون كيفاش يقولوا يا رب العالمين ان موفي سور بور l'Algérie. ولكن
إذا حبينا حقيقة نغيروا الحالة اللي وصلت لها البلاد، فلا بد أننا نغير النظام الجزائري. النظام الجزائري اللي جاب زروال، اللي اليوم حابين يديروه، مانيش عارف أنا زروال هدايا جو نسي با، خص برك يقول لنا مالك حبط من السما. الوغ كو ما تنساوش يا جماعة دورون لو ريني دو زروال، l'Algérie a connu la période la plus sanglante في l'histoire de l'indépendance تاعنا. ما تنساوش باللي زروال إلى كما قال أحد من الإخوة إلى كيتي لو نافير والنافير غارق. ما تنساوش باللي زروال هو اللي سلم البوفوار انديريكتومون وديريكتومون لبوتفليقة. دونك هاد الحكايات هادوما لي سوليسيون ا دومي ميزور اون n'a با بوزوان. اليوم لابد من تغيير شامل، اليوم لابد من تغيير شامل، وهذا التغيير يجي عبر مرحلة انتقالية. وهذا الكلام تاع المرحلة الانتقالية صافي دي زاني وحنا نتكلموا فيه، ما راهوش ولات اون مود. Revenez à des vidéos que j'ai fait il y a 2 ou 3 ans en arrière, je parlais déjà d'une période de transition. Une période de transition qui mettra le train sur le rail. Là, sur les rails. On mettra de côté الجيش، لا يتدخل في السياسة. الجيش المهام تاعو باينة، والمهام تاعو مكتوبة نوار سور بلون في الدستور. إذا احترم هذه المهام هاو حقك، نقولوا له هاو حقك. ولا إذا تعدى على لي ليميت اللي مسطرها له الدستور فنقولوا له لا راك خطأ. احنا لا نقدس جيش، ما نقدسوا حتى واحد. القداسة للشعب الجزائري. هي بوكو دو بيرسون اللي ما يعجبهمش الحال كي نقولوا هذا الشيء. الجيش هذا ما نزلش من السماء، الجيش مخدوم من عباد كيما انا وكيما نتايا. اذا كان على راسه قياده فاسده وقياده عباره عن عصابه اللي خانت كيما نقولوا لي برانسيب دو 1 نوفمبر، هذا الجيش هذايا كيفاش يقولوا الى فاي سا ميسيون. سي بور سا كو لابد علينا ان نحايدوا الجيش على السياسه باش يقعد بروبر. ما اذا تخلط في السياسه وتلطخ بالسياسه فمن حقنا نقولوا باللي توسخ، وهذا ما راهش خيانه. لا نطالب بون بيريود دو ترانزيسيون اللي ما يكونش فيها l'exclusion. Quand je parle de l'exclusion, moi je vise essentiellement les personnes اللي يستعملوا من السلم أداة للوصول إلى البوفوار. Moi je ne parle pas des personnes qui ont opté pour la lutte armée, soit pour arriver au pouvoir, soit pour rester dans le pouvoir. هادو أنا بالنسبة إلي كيف والبادئ أظلم. كيف دون لا ميزور. أنا شوف باش نقولها لكم ديريكتومون، الناس اللي حامات على نفسها اون كا دو ليجيتيم ديفونس، هذا لا غبار عليه. الناس هذه تحتم عليها انها تحامي على نفسها. اما الناس اللي خدات بزمام الامور وكفرت الجزائريين ولا في كلكو سوا لي بيرسون كي سون ديريير، هذوما الناس ما نهضرش معاهم كاع. هذوما الناس اللي تستعمل العنف دو كوتي، والناس اللي استعملت العنف بالمؤسسة العسكرية، هذوما لابد علينا أننا نزيحهم اونتيرمون. وإذا كانوا ناس عندهم شرف كي البارت يمدوا لو بوفوار هذا، يمدوا يديروا ترانزيسيون ديموكراتيك ريال ويروحوا. ربي سهل والله العظيم، ويروحوا نتهناو منهم. روحوا ما كاش مشكل. بروني فو باجاج كيتي l'Algérie، واحد ما يهضر معكم. Mais si vous restez et que le peuple puisse arracher son droit de vivre et instaurer un État كيفاش يقولوا شرعي ديمقراطي حسب الديمقراطية نتكلم بها أنا، الديمقراطية النوفمبرية
سي ان نوفو تيرم اللي لازم نستعملوه، الديمقراطيه النوفمبريه. اذا استعملوا الديمقراطيه النوفمبريه والله غير تخلصوها يا وليدي، والله ما نطلقوكم. اذا الشعب اليوم استعمل حقه في استرجاع السياده بور انستوري جو لو دي اون نوفيل فوا الديمقراطيه النوفمبريه، والله غير تخلصوها. سي بور سا نقول لكم روحوا فات لا ترانزيسيون ديموكراتيك وراكم امنين كو سو سوا فو vos enfants العائلات تاعكم اموالكم ربي يسهل، عافى الله عما سلف. Il y a beaucoup de personnes qui n'aiment pas quand on dit عافى الله عما سلف، ولكن si la conjoncture actuelle nous demande à faire ce sacrifice et qu'on ferme les yeux pour l'intérêt de l'Algérie، اللهم بارك ربي يسهل عليكم. غلطتوا، ارتكبتوا جرائم في حق الشعب. سي سي لو بري باش نرجعوا الاستقرار للبلاد وباش نرجعوا الحريه والديمقراطيه الحقيقيه للبلاد اننا نسامح ونغمض عينينا، فربي يسهل. C'est vrai que c'est dur de dire ça, mais je préfère مسامحة ولا نروحوا لا كونفرونطاسيون، باسكو ولا وصلنا لا كونفرونطاسيون اليوم والله العظيم غير سافا ايتر كاتاستروفيك. Ça va être catastrophique et on voit aujourd'hui que الطواغيت هذوما ils ont reçu le feu vert pour massacrer leur population. Je vous donne l'exemple du criminel Sisi ou du criminel Bachar al-Assad. Ils ont le feu vert maintenant. Vous pouvez massacrer vos peuples à condition que ces derniers n'arrivent pas au pouvoir et ne puissent pas instaurer des États démocratiquement élus. اليوم الانتيري تاع الجزائريين تتطلب من كل واحد فينا انه يبذل مجهود بلا ما يحسب. يفو با كالكولي اوجوردي، في با دي كالكول، ما كانش لي كالكول تاع ليديولوجي ولا تاع الاحزاب. واليوم الجيري اليوم كيما نقولوا اليوم نقدروا احنا نقولوها بمعنى حقيقي، الجيري افون تو. ما راهوش لو سلوغون تاع لي زيراديكاتور اللي استحلوا دماء الجزائريين وهما ils ne représentent même pas 1% de la population algérienne. Ils ont opté pour la violence et pour les bains de sang pour vivre à leur manière. Parce qu'ils dénigrent الشعب الجزائري. احنا كي نتكلموا على l'état démocratique وقلتها من قبل الديمقراطية النوفمبرية، أنا نقصد ان ايتا ريالمون ديموكراتيك اللي يحترم مكونات الشعب ويحترم مقدسات الشعب، يحترم هوية الشعب ويحترم تاريخ الشعب. هذايا ماشي ديمقراطية اللي كادنا في البون تاع تيليملي، واليوم يجي يقول لك أنا درت موفمون de contestation تاع لو كاتريام ماندا. يا حكيوها البيبيط هذيك سا نباس با، سي فيني، سا كريف لي زيو كو فوز ات فو. اليوم كل الجزائريين كما قلت لكم يا جماعه اللي عندهم حب الوطن حقيقه في قلوبهم لابد انهم يديروا اليد في اليد للخروج بعد كما قلت لكم بعد مرحله انتقاليه للخروج ب دستور فيها كونسنسوس كيما داروا خاوتنا توانسه، اللي كل واحد يضحي شويه من جهته، كل واحد يفي un petit peu de concession pour toucher au consensus. À ce moment-là on peut démarrer ما نقدرش نقول une nouvelle fois parce que personnellement je crois pas que l'Algérie a profité de son indépendance, parce que l'indépendance a été confisquée dès les premières heures de celle-ci. C'est pour ça qu'on dit, Inch'Allah, ولا درنا اليد في اليد وبالطرق السلمية. moi je persiste sur الطرق السلمية نقدروا إن شاء الله نكريو une véritable république algérienne اللي تحضن كل الشعب تاعها واللي ما تديرش تمييز. هذا واش حبيت نقول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.